السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. الاصدقاء، العائله، الاحباب، نتمنى ان شاء الله كل شيء يكون على ما يرام ومرتاح وفرحان مع العائلة ومع الاصدقاء ومع الاحباب. فيديو جديد، نهار جديد. كيف ما كتشوفوا خوتي خواتاتي، اليوم ماشي في الدار، ماشي في الكوزينه، خارجه يا اختي على برا. اول حاجة غادي نقول لكم انني هاد la vidéo كنت دايرة وانا غاده شاده الطريق وكنهضر معاكم فيه. صراحة عرفتي كان واحد الجو زوين، كنت حاسه كانني مجمعة معكم وانا غاده شاده الطريق، mais للاسف انني ملي بغيت نحط la vidéo كانت في الطوموبيل كانت خدامه الموسيقى، وانتم عارفين الموسيقى حقوق الطبع وهذا، يعني خاصني ضروري انني ما يكونش صوت الموسيقى. وانا كان عجبني la vidéo انا مجمعة معكم، قلت اجي صافي غادي نحيد الموسيقى، وهذاك الشيء ان شاء الله اللي كنت كنقولو غادي نعاودو لخوتي خواتاتي. اول حاجة غتقولوا لي حنان غاده وشو كتهضري معنا، غادي نقول لكم اخوتي خواتاتي، صراحة في رمضان ما هضرتش معكم face caméra، ما باركش لكم العواشر، ما شفتكمش هكا نيشان، وانا كان عزيز عليا دائما انني دائما نكون غاده وشاده الطريق ومجمعه معكم ودايره la فيديوهات معكم هكا. mais شهر رمضان انتم كنتو كتعرفوا كيكون الضغط، كتكون ما كيكونش الخروج وهذا، كان كيكون شوية بعدا انتم عارفين الوقت كيف كيكون شوية مزاحم، يعني ما ساعدتش الفرصة. وفي العيد السعيد حتى هو يا ما خرج هذا، عرفتي كيرجع لك هذاك العيا، وهذا الشيء هو اللي خلاني انني ما درت la vidéo، انني ما باركش لكم العيد. كنقول لكم عيد مبارك سعيد واخا جا معطل، نتمنى انكم تكونوا دوزتوه بخير وعلى خير مع احبابكم، مع والديكم، مع وليداتكم، مع عز عليكم. نتمنى انكم كنتوا فرحانين وكنتوا بخير وعلى خير. هادشي هو اللي كاين. صراحة كتبقى في هذيك النقطة أنني ضروري خاصني نهضر معاكم، خاصني هكا نتحاول ندير معاكم، نجمع معاكم كيف ما بحال هكا، بحال كأنني كنحس أنني كنهضر معاكم. غتقولوا لي حنان وانتي غاده وانتي صايقه، راه خوتي راني كنرد البال وراد البال ومجمعه معاكم، ونطلبوا الله السلامة لنا ولكم ولجميع المسلمين. كنشكركم اول حاجة، النقطة الاولى انني كنشكركم بزاف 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 من كل قلبي، راه نتوما عزازين وغالين وربي شاهد عليا. كنحس واحد المعزه كبيرة تجاه كل اخت او اخ من الاخوة ديالي ومن الاخوات ديالي اللي دائما كيكتبوا لي كومونتيرات، دائما كيجبدوني. غتقول لي حنان كيفاش انت كتقولي اننا عزازين عليك وانت ما تتعرفيناش؟ خوتي ربي شاهد عليا ان ملي كنقرا هذوك الكومونتيرات نيشان كيدخلوا للقلب، نيشان automatiquement، لانهم كيكونوا خارجين من القلب كيوصلوا للقلب. صراحة كنفرح واحد الفرحة لا توصف، يعني ملي كتقراي هذاك ال commentaire كانك كتحسي بهذاك الشخص او هذيك الاخت اللي كتباتها لك. الحمد لله، يعني عمرني ما قريت شي commentaire اللي هو يا ماشي تلهين، حز في خاطري ابدا. يعني دائما فين ما كيكونوا les كومونتيرات كيكونوا زوينين، كيكونوا فيهم كيدعيو معايا، كتكون فيهم كيشجعوني، كيكتبوا لي كلام زوين اللي انا تنبغيه. شكرا لكم من كل قلبي، نتمنى ان شاء الله انني نكون دائما عند حسن الظن ديالكم، وانني دائما نكون كيف ما بغيتو تشوفوني ان شاء الله. شكرا شكرا شكرا. الشكر قليل في حقكم، لان الانسان انه كيف ما بغات تكون، الناس المتتبعين ديالنا او قنوات كل شيء بدون استثناء. بيناتنا. انا ما تنختار، ما كنقولش لا هذا متتبع وهذا قناه، كنا بدون استثناء الاخوان والاخوات اللي كيخصوا من وقتهم انهم كيشجعونا، كيتفرجوا فينا، كيدعمونا، كيكتبوا لينا. يعني شكرا لكم من كل قلبي، جزاكم الله كل خير. صراحة الله يجعلها في ميزان حسناتكم بدون استثناء اخوتي خواتاتي. كيف ما قلت لكم، الفرحة كتكون اول حاجة باينة على الوجه ديالنا ملي كنكونوا فرحانين او ملي كتكون شي حاجة عاجبانا، حيت اي حاجة كنبغيو نديروها والا كيكون حب في ديك الحاجة وكنكونوا حنايا عندنا رغبة فيها. ما يمكنش اننا نوضوا نديروا الحاجة وحنا واحد غيكون مزير علينا، لا، كتكون هذاك الحب ديال هذيك الحاجة. وصراحة هادشي كيحفزني دائما انني نكون حاضره معاكم باش ما كان. هذه واحد النقطة الأولى كيف ما قلت لكم، وكنبقى نشكركم ما حدي كاينة معاكم، واخا ما نكونش غادي نبقى نشكركم ودائما غادي تبقاو في بالي بدون استثناء. كيف ما قلت لكم أخوات وإخوة كلكم راه نتوما عزازين وغالين، وشكرا لكم بزاف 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 من كل قلبي. هذه الأولى كيف ما قلت لكم. النقطة الثانية اللي غادي نهضر لكم عليها، صراحة أنا كتشوفوا la فيديوهات ديالي أكثرية كنهضر لكم على البساطة وعلى باش ما كان نقدي وباش ما كان هادي وباش ما كان. كتلاحظوا في la فيديوهات ديالي أنا خوتي خواتاتي ما عزيزش عليا الإنسان يكلف على راسو. هنا خوتي سمحوا لي، راه بعض المرات راه نتوما عارفين كيكون شي ضوضاء ولا شي حاجة راه التليفون كيهرب ليا كيف ما كتشوفوا. كيف ما قلت لكم هنايا، دائما انا بالخصوص في رمضان ولا à part على رمضان، يعني من النوع دائما كنقول لكم خوتي خواتاتي راه حنا كنقضيو باش ما كان، ودائما ناخذوا البساطة وما نكلفوش على راسنا. ما نبقاوش لا الا ما كانتش هاد الحاجة ما يمكنش نديروها، لا اختي الا ما كانتش هاد الحاجة تكون حاجة في بلاصة نعوضوها. علاش؟ لا لاحظتوا خوتي بحال دابا مثلا ابسط حاجة، ولا نعطيكم غير exemple هكا، يعني بعض المرات كنقولوا ما عندناش الحامض ممكن نديروا الليمون مثلا، انا غير عطيتكم هنايا كيف ما قلت لكم مثلا، او نديروا ال vanille، او ندير يعني الا ما كانتش هاد النكرة ما يمكنش انني صافي خاصها ضروري هي اجباري نديروها. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. مثلا في الخضرة لما كانش هاد الخضرة كاينه هاد الخضرة، يعني كنبغيو المهم اننا نكونوا حاضرين ونقضيو الحاجة. شوفوا خوتي خواتاتي، كنتمنى انكم تكتبوا لي التعليق بزاف وتقولوا لي المحتوى ديالي وتقولوا لي اشنو، واش هادشي اللي كنقول فيه صائب ولا ماشي صائب، واش خاصني نبدل واش ما خاصنيش نبدل، اشنو خاصني ندير. كنتسنى الاراء ديالكم، كنتسنى التعاليق ديالكم في هاد جوج النقاط اللي هضرت لكم عليهم. قلت كيف ما قلت لكم هذا هو الاهم ديالي من la vidéo اللي درت اليوم، وباركت لكم العيد. هذه النقطة الاساسية اللي الاساس في la vidéo. كنت تقولوا لي المحتوى ديالي اي حاجة انا راه الاشارة اذن صاغيه. حتى لهنايا خوتي غادي نقول لكم مع السلامة حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. راني كنتسنى التعاليق.